هلا بغيوث وليد الشاطر. باكر اول يوم بالابتدائيه، اريدك شنو؟ اريدك تدوخ المعلم بذكائك. نجي للرياضيات. 1 + 1 ايش قد؟ 1. لا حبيبي، مو عملية ضرب، يعني واحد ونحط عليه واحد شي يصير؟ يصير طويل. النعال. شبيه؟ هم طويلة، قطع على راسك والله. لك بابا، هنا عقل لو تنكه؟ عقل. اذا عقل، 1 و1 ايش قد؟ تعادل. ولك انت من جيت للدنيا هم حطوا تحت راسك فلوس؟ طبعا حطوا. ايه، مو ذكي؟ ذكي ما شاء الله. ولك 1 + 1 ايش قد؟ 2. اللهم صل. على حيل الغزنا نوقفه ونخبط بيه لحد ما تصفى.